فلوس راه باينين على ماليها. من هنا كنقول لك امي وبا عطيوني بالثقار ولا قولوا لي شكون والديا الحقيقيين. انا كنطالب من هنا، بغيت والديا الحقيقيين، ولا غادي نمشي ندير واحد الدعوة قضائية نرفعها، وغادي نمشي يهزوا لي منين الدم ويقولوا لي فين لقيتوني، ربيتوني ولا فين لقيتوني، ولا نكون انايا كنجيكم من العائلة بنت ديك عمتي زهره، حتى انا مكركبه في حالها، عندي عمتي زهره مكركبه انا في حالها، كره ثانية انا بنتها، يعني لان انا ما كنشبه لا لامي، امي طويله، با طويل، خوتي طويل، كلشي طويل، انا اللي كنحتي بانا مترو 59 كانت هي مترو. من بعد ما شفت هذا الفيديو ديال ساره، صراحة كنت ناقمه عليها. شفت الفيديو البارح بقات فيا صراحه، والله ما عرفنا شكون الظالم وشكون المظلوم، ما عرفناش لحد الان، ما عرفنا شكون الظالم وشكون المظلوم. خاص شي حد دابا يتدخل بيناتهم بخيط ابيض ويجمع ساره ويجمع عائلتها ويفرغوا قلبهم على بعضياتهم، يخرجوا داكشي اللي عندهم لداخل وترجع المياه لمجاريها. و ما عرفتش واش ظالمه ولا مظلومه، ما عرفتش والله ما عرفت. حرت انا في هاد ساره ووالديها، حرت شنو السبب اللي خلاهم وصلوا لهاد الدرجه، الله اعلم. فلوس راه باينين على ماليها. من هنا كنقول لك امي وبا عطيوني بالثقار ولا قولوا لي شكون والديا الحقيقيين. انا كنطالب من هنا، بغيت والديا الحقيقيين، ولا غادي نمشي ندير واحد الدعوة قضائية نرفعها، وغادي نمشي يهزوا لي منين الدم ويقولوا لي فين لقيتوني، ربيتوني ولا فين لقيتوني، ولا نكون انايا كنجيكم من العائلة بنت ديك عمتي زهره، حتى انا مكركبه في حالها، عندي عمتي زهره مكركبه انا في حالها، كره ثانية انا بنتها، يعني لان انا ما كنشبه لا لامي، امي طويله، با طويل، خوتي طويل، كلشي طويل، انا اللي كنحتي بانا مترو 59 كانت هي مترو. من بعد ما شفت هذا الفيديو ديال ساره، صراحة كنت ناقمه عليها. شفت الفيديو البارح بقات فيا صراحه، والله ما عرفنا شكون الظالم وشكون المظلوم، ما عرفناش لحد الان، ما عرفنا شكون الظالم وشكون المظلوم. خاص شي حد دابا يتدخل بيناتهم بخيط ابيض ويجمع ساره ويجمع عائلتها ويفرغوا قلبهم على بعضياتهم، يخرجوا داكشي اللي عندهم لداخل وترجع المياه لمجاريها. و ما عرفتش واش ظالمه ولا مظلومه، ما عرفتش والله ما عرفت. حرت انا في هاد ساره ووالديها، حرت شنو السبب اللي خلاهم وصلوا لهاد الدرجه، الله اعلم. بغيتكم تحطوا راسكم غير في بلاصتي، انا ما باغا حتى شي حاجة، انا ماشي اللي جاي يهضر على حقه كيتسمى مسخوط، انا ما بغيت والو، انا غادي تجيو تحطوا راسكم في بلاصتي، انا غنهضر وانتم تحطوا راسكم في بلاصتي. الله يجازيكم بخير. انا كاع ما كيهموني صحاب الانتقادات اللي كيقولوا افلام متفقه هي ودارهم ديري افلام، انا ما يمكنش ليا نتفق انا ودارنا على هذا الشيء اللي هما كيقولوا راهم دارنا، اللي انا كنقول راه ماشي والديا، وباقا نصر عليها بانهم ماشي والديا. واش عمركم البنات شفتونا مجموعين على قصريه وضاحكين في العيد الكبير؟ طليقي بقينا فيه ما غنعيدوش، ومشى شرا لينا حولي وعيدنا، وما جاتش قالت لي يا بنتي اجي انتي ولادك واجي نتجمعوا، اجي راكي مطلقه وراكي وحدانية، راه ما جاتش قالتها ليا. واش شفتوني في العيد الكبير؟ رجعوا الفيديوهات العيد الكبير، ياك حنا ضاحكين ناشطين كلشي، رجعوا الفيديوهات العيد الكبير وشوفوا واش عرضات عليا، وشوفوا واش جمعاتني، وشوفوا واش شوات لولادي ولا هذاك. شوفوا داكشي كله خير في دارو، ولكن غير شوفوا واش ضحكنا ولا واش كنتجمعوا، ولا نقول لكم انا فاطره عند امي في رمضان، ولا نقول لكم انا مغدي عند امي، ولا ليلة 27 انا مجموعة مع امي، ولا ليلة والو، ما كاينش هادشي. واش عمركم الا عمركم شفتوني مجموعة معاهم قولوا لي صار طلعوا عليك، اويلي كنشوفوا امك حنينه في كل نهار جايبه مسمنه وجاية تفطر عندك، كل نهار انت غاده عندها، راه ما كاينش هادشي، ما منو والو. نهار اللي طلقت دخلت للدار معطلة، بقى فيا الحال، كتعرفوا الانسان كيحس، سوا راه اللي مطلقه راه مجربه هادشي، سوا كنتي مزيانه مع الراجل سوا ما كنتيش مزيانه معاه، ملي كتطلقي راه كتكون واحد المرحلة ماشي سهلة قاصحة، ملي ما كترضايش والمجتمع ما كيرحمش بنادم. انا لدرجة ملي طلقت ما كنخرجش من الدار، اجيراني يشوفوا فيا ويقول لي ساره. شهدوا شهادة ديال الحق. ملي كنخرج من الدار ديك كلمة مطلقه داخله مع الدار عند الوالدة، كانت عندها امي السعديه خليتها عندها. دخلت للدار مع 10، يجوا لي ماما يلا داخله، ونسيت شي ورقة عند مصطفى راجلي طليقي. المهم يجوا لي اختي تدخلي علينا مع 10، اش بان لك هنايا؟ وبعدا داك طليقك اللي صوني علينا حنايا، ياك طليقك ما يصونيش علينا، شنو بغا؟ بقيت مصدومة دايرة في بحال هكا، وهي تقول لي داخله مع 10 الليل، واليوم السبت فين كنتي؟ ولا طلقتي وخرجتي لا نيشان؟ قسما بالله العظيم. وهي تخرج تقول لي انت كذابه صاحبي. بقيت مصدومة في امي كندير فيها، كنت سعديه نوضي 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 نوضي، تخنقت تخنقت، نوضي نوضي نوضي، تخنقت، نوضي نمشي من هنا، نوضي نوضي، تخنقت. وما رضيتش، وزيت امي سعديه وجيت بحالي. هو مصطفى اللي هو طليقي غيكون يتفرج في هذا الفيديو، قلتها ليه بكيت وقال لي انت اللي بغيتي، قال لي انت اللي بغيتي. هو كيتفرج في الفيديو وعيط لي داك النهار وقلت لي شوف بسبابك الله ياخذ فيك الحق، شنو درتي ليا وانا وليت معيوره بسبابك وهادي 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 وهادي، ويقول لي انت اللي بغيتي. صافي هو يقطع عليا وبلوكاني. انا امي ما حنيناش فيا، ما عطاتني لا حلال لا والو. امي خويا عاطيه فين يسكن وانا ما عاطيانيش، انا كاريه لا نعرف. بغيتكم تحطوا راسكم غير في بلاصتي، انا ما باغا حتى شي حاجة، انا ماشي اللي جاي يهضر على حقه كيتسمى مسخوط، انا ما بغيت والو. انا غادي تجيو تحطوا راسكم في بلاصتي، انا غنهضر وانتم تحطوا راسكم في بلاصتي. الله يجازيكم بخير. انا كاع ما كيهموني صحاب الانتقادات اللي كيقولوا افلام متفقه هي ودارو ديري افلام، انا ما يمكنش ليا نتفق انا ودارنا على هذا الشيء اللي هما كيقولوا راهم دارنا، اللي انا كنقول راه ماشي والديا، وباقا نصر عليها بانهم ماشي والديا. واش عمركم البنات شفتونا مجموعين على قصريه وضاحكين في العيد الكبير؟ طليقي بقينا فيه ما غنعيدوش، ومشى شرا لينا حولي وعيدنا، وما جاتش قالت لي يا بنتي اجي انت ولادك واجي نتجمعوا، اجي راكي مطلقه وراكي وحدانية، راه ما جاتش قالتها ليا. واش شفتوني في العيد الكبير؟ رجعوا الفيديوهات العيد الكبير، ياك حنا ضاحكين ناشطين كلشي، رجعوا الفيديوهات العيد الكبير وشوفوا واش عرضات عليا، وشوفوا واش جمعاتني، وشوفوا واش شوات لولادي ولا هذاك. شوفوا داكشي كله خير في دارو، ولكن غير شوفوا واش ضحكنا ولا واش كنتجمعوا، ولا نقول لكم انا فاطره عند امي في رمضان، ولا نقول لكم انا مغدي عند امي، ولا ليلة 27 انا مجموعة مع امي، ولا ليلة والو، ما كاينش هادشي. واش عمركم الا عمرتكم شفتوني مجموعة معاهم؟ قولوا لي صار الله عليك اويلي كنشوفوا امك حنينه في كل نهار جايبه مسمنه وجاية تفطر عندك كل نهار انت غاده عندها، ما كاينش هادشي، ما منو والو. نهار اللي طلقت دخلت للدار معطلة، بقى فيا الحال. كتعرفوا الانسان كيحس، سوا راه اللي مطلقه راه مجربه هادشي، سوا كنتي مزيانه مع الراجل سوا ما كنتيش مزيانه معاه، ملي كتطلقي راه كتكون واحد المرحلة ماشي سهلة قاصحة، ملي ما كترضايش والمجتمع ما كيرحمش بنادم. انا لدرجة ملي طلقت ما كنخرجش من الدار، جيراني يشوفوا فيا ويقول لي ساره شهدوا شهادة ديال الحق، ملي كنخرج من الدار ديك كلمة مطلقه داخله مع الدار عند الوالدة، كانت عندها امي السعديه خليتها عندها. دخلت للدار مع 10، يجوا لي ماما يلا داخله، ونسيت شي ورقة عند مصطفى راجلي طليقي. المهم يجوا لي اختي تدخلي علينا مع 10، اش بان لك هنايا؟ وبعدا داك طليقك اللي صوني علينا حنايا، ياك طليقك ما يصونيش علينا، شنو بغا؟ بقيت مصدومة دايرة في بحال هكا، وهي تقول لي داخله مع 10 الليل، واليوم السبت فين كنتي؟ ولا طلقتي وخرجتي لا نيشان؟ قسما بالله العظيم. وهي تخرج تقول لي انت كذابه صاحبي. بقيت مصدومة في امي كندير فيها، كنت سعديه نوضي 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 نوضي، تخنقت تخنقت، نوضي نوضي نوضي، تخنقت، نوضي نمشي من هنا، نوضي نوضي، تخنقت. وما رضيتش، وزيت امي سعديه وجيت بحالي. هو مصطفى اللي هو. طليقي راه غيكون يتفرج في هذا الفيديو. قلتها ليه، بكيت وقال لي انت اللي بغيتي، قال لي انت اللي بغيتي. هو كيتفرج في الفيديو وعيط لي داك النهار وقلت لي شوف بسبابك الله ياخذ فيك الحق، شنو درتي ليا وانا وليت معيوره بسبابك وهادي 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 وهادي، ويقول لي انت اللي بغيتي. صافي هو يقطع عليا وبلوكاني. انا امي ما حنيناش فيا، ما عطاتني لا حنان لا والو. امي خويا عاطيه فين يسكن وانا ما عاطيانيش، انا كاريه لا نعرف.